تحياتي ليكم حبايبي من ما كنتم. نتمنى كامل تكونوا بخير وان شاء الله لا فيديو تاعي تلقاكم كامل بخير. اليوم عندي لا غوسيت تاع طاجين الزيتون عفوا ريفيزيتي. واش حيكون عندي المقادير؟ عندي كما راكم تشوفوا كميه تاع الجزر، عندي حبه بصل مع 3 حتى 4 سنينات توم شويه كبار، عندي هنا درت نص دجاج رحيتو، معدنوس، مرسو تاع فخوماج، عندي الزيتون سي ليسونسيال، لي زيبيس، عندي الملح، وعندي هنا قزبر، قرفه، فلفل كحل وكركم وورقه تاع رند. دوكا نبداو. هنا هاد الوصفه حتكون فيها دو زيتاب. ليطاب الاولى حندير هاد الدجاج حنديرو غولي، وليطاب دوزيام اللي هي حنبدا بها بيان سور سي لا صوص اللي تكون بزروديه والزيتون كيما الوصفه القديمه. يلا دوكا نبداو التحضير. دوكا ديريكتومون رحت حطيت ملعقه تاع الزيت ولا زبده اللي عندكم، نخلي زروديه مع نصف الكميه تاع البصل والثوم. لي زيبيستان كنقسمهم على زوج باسكو لا موتي حنسحقها في الغولي تاع الدجاج والمعدنوس. دوكا هنا نقليهم. شوفوا دوكا غير تبان لي البصل مع الثوم مع الزروديه يبان توقف فيها راها نمرق. بسم الله. مرق حتى يتغطاو لي كاروط ونحط الزيتون. انا نحب نحط الزيتون هنا بون زيتون كان غليته دو فوا وصفيته، ونحب نحطه مع الاول باش يطلق هو تاني تبنته. هذا دوكا نخليه يطيب حتى طيب زروديه كاريمون. هنا تاني كنت حطيت الرند، رميت زوج وريقات تاع رند، نغطيه ونخلي زروديه طيب ونجوزو نحضروا الغولي. نجوزو دوكا البولي. حناخذ القطعه تاع الدجاج. هنا قلت لكم عندي نص صدر دجاج وخليت شويه من البصل والثوم اللي كنت درتهم في المرقه من المعدنوس، ولي زيبيس حنستعمل كيف كركم وقزبر، شويه قرفه، فلفل كحل اللي قاعدو، والملح. هادو سي بون. كنت نسيت برك ما قلت لكمش حبه بيض ولا شابلور باش الدجاج هذا يقعد طري. هنستعمل غير زوج مغارف. بسم الله. دوكا نبدا نلم بالحبه بيض، ما راحش نستعملها كامل، عيني هي ميزاني. بسم الله. او ميم طون كيما راكم تشوفوا هنا نقعد نعجنو او نمخصو ما تلحاش مليح ولا باش نتاكد. ونزيد شويه تاع لو جون. هاوليك كيفاش لازم تحصل عليه كيما نخدموا التوام ولا سي لا ميم شوز. دوكا نجيب ان بابي كويسون. فوالا كيما قلت لكم جبت ان بابي كويسون، نحط الدجاج هذا كامل هنا ونبدا نحلو رقيق ونحلو بالطول باسكو ان غولي دونك لازم نحلو بالطول. هكذا حتى نتحصل على شكل مستطيل. لازم يكون كما نقولوا كامل كيف فوالا. دوكا نجيب قطعه تاع الفرماج
هايلي. دوكا نبدا نيطاليها غير بالعقل. انا هنا البورسيون الاول ما كفانيش، دونك نزيد الدوزيام. كيما نتوما الا ما عندكمش تقدروا واحد تقطعوه هكذا بالطول، تستفوه غير هنا هكذا وتروليه، مي انا نحب الفرماج دونك حنزيد. كما تقدروا تستعملوا لا سباتول هاديه، ولا تقدروا ميم تستعملوا يديكم. فوالا شوف، ومستحسن تخرجوا يعني الفرماج غير تبداو دوزنو خرجوه باش يطلق روحو يمشي لكم فاسيلمون. تري بيان. انا هنا دوكا حنستف فرماج شيدار، وهذا الشيء يرجع لكم تحبوا ديروه تحبوا ما تزيدوش، مي نكونسييكم ديروه باسكو فريمون بنين الفرماج كاريمون بنين. فوالا دوكا نبدا نرولي ونتبعو بالبابي. هنا لازم لي بوردور هادوما شوف تحكموهم مليح. دوكا كيما راهو نتقبو برك، نجيب برك باش ندخل نتقبو. شوفوا هذا بون هاد العمليه تقدر ديريها سوا فوق بابي كويسون ولا بابي سيلوفان، سي لا ميم شوز. دوكا هنا فوق المرقه هذيك نروح نجيب كسكاس ونحط هذا يفور. وعلاش نحطو يفور؟ باش البنه تاعو يطلقها لي فوق لاصوص ويجي فيه الكول، مام لاصوص تجي فيها الكول تاع الدجاج. يلا نشوفوا كيفاش حنحطوه فوق الكسكاس. انا هنا درت حساب الكسكاس تاعي، دونك الغولاد هذا درتو قيس الطول تاع الكسكاس تاعي، و بون هو يزيد يشرب يعني. نتوما الا كان كسكاس تاعكم صغير كانت لا كونتيتي كبيره دو بريفيرونس تقسموه على زوج، تخدموا دو غولي. دوكا هنا نحسب له واحد 15 مينوت ونطفي عليه، ما باسكو ما حاش ياخذ وقت كبير. نشوفكم دوكا في لا بروشين ايتاب. دونك هنا مرقتي سي بون طابت، والغولي تاعي ثاني سي بون نحيتو. دونك حنزيد غير واحد زوج دو كويير تاع كريم فريش. بسم الله. تحبوا ديروا كريم فريش، تحبوا ديروا ان بورسيون تاع فرomage. دونك سي بون هنا لا صوص الي بريت. نقعد لي برك لا بريزونطاسيون ونشوفوا كيف على الطاوله ان شاء الله. نجي دوك هنا نجيب موس فانيلي يعاونني في التقطاع ونقطع لو غولي. قطعوه يعني بالحجم اللي تحبوا. شوفوا يعني الطبقات. عندي الفرomage اللي درتو والشيدار اللي لا. نكمل انا نقطع الغولي تاعي ونشوفوا الشكل النهائي في طبق تقديم. هاولي كيفاش بريزونطيت طاجين الزيتون تاعي ريفيزيتي. من مقبل وانا نجري ونقول في قلبي لازم نكملوا قبل ما يأذن المغرب. شغل جاتني سنتيمون تاع شغل رانا في رمضان. فوالا دونك جربوه اللي فريمون بون وخفيف. تقدروا ديروه ميم تكون عندكم عرضه ولا في رمضان، ميم بور تو لي جور يعني.
نخلي لكم ان شاء الله الخير، ان شاء الله نلقاكم ان شاء الله في فيديو اخر. سلام.